سنة ما عندي مكان ارتاح بيه. يا اجوكم، قالوا اجوكم رساله؟ اجانا بس ما هذا. زين، وين تروحون انتم؟ وين نروح؟ وين نروح؟ والله عمري 60 سنة وقاعدة بغرفة بدون سطح، هيك يخر علي السطح وساترة علي نعمة الله. طبعا وحكومتنا المحلية تقول احنا الناس السيد مختفي. نعوضهم، تقول احنا ما رحنا الفقراء، تقول حكومتنا تقول احنا رحنا بس للتجار والمحلات، هاي البيوت هسه اللي مبلغينها. كفيلك الله ورسوله. تعال شوف الغراض مشدده. غراضنا مكوده، كفيلك الله، غراض مكوده وما عندنا مكان، ما عندي اي واحد، كلهم شهداء بس انا تعيدات بالسجن. محافظ البصرة يقول انا ما اذاب اي واحد ولا الفقرة ما بيشتغل عليهم. تكرهوا كفيلكم الله. الاثنين تفلشون، يعني تفلشون. لا، ما حد يريد احد، ما حد يريد احد، وين نروح؟ ربي يوفقك، ربي 5 ايام مهله، 5 ايام. ايه. من الصبح جاي بتاع الكهرباء علينا. واحنا هاي بيوتنا. ما عندنا مكان، وين نروح؟ طبعا وتفتر عليهم الشرطه. خليجوا خليجوا. طبعا الشرطة هاي جاية تفتر عليهم.